حدور تروح المدرسة، والله ما خلق. هاي المدرسة. اهو لا ما اسوي، مالي خلق، يلا خلينا المدرسة يلا. يا مو الدنيا مطرت والشارع متوسطي، نمشي نروح. تروح انت وحدك المدرسة. هلو هلو، صار نادوك وما تطلع بالطين. حدوري روح بعدك المدرسة وراح اعطيك الف. يلا روح تلقى هناك. وين؟ بالمعرض. الورا دور يا سيم. أجيبه 5 10 15 وبقى الألف شو ما ألف. يلا هالمصرف ليك و5 كروة وهاي وكل بيها جماعتي براس الزواج. هذا ما طلع بالطين، هذا ما طلع بالطين، هذا اليوم ما طلع، هذا ما طلع بالطين، هذا اليوم ما طلع عنا. انور انور ما لقيت الف، اخذت 10. يا روحي وين مشتاق لك حبيبي. لو ما اخذ 10,000 ولا هالفضيحة.